إذا للزمن إذا طلعت الشمس قضيت صلاة الصبح، يعني في هذا الوقت بالذات. الإمام عليه الصلاة والسلام حسب هذه الرواية قال إذا أنا قتلت، يعني عند القتل، يعني لحظة القتل، حتى لا تنشغل. حتى هذه بالرواية ما موجودة، مستفاد من ذلك حتى لا تنشغل مولاتنا زينب سلام الله عليها في تلك اللحظة عن العيال والأطفال. إذا أنا قلت هذا إذا للزمان، هذا بالمغني يذكروه، هذا مو يعني دائما، مو دائما، في تلك اللحظة في ذلك الزمان.